بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ففي تجديد الذكريات تجد النفوس سلوتها، وتستذكر الأجيال تاريخها، وتأنس القلوب في سير أمجادها وأبطالها، وتعظم هذه الذكريات وتزهو حين تكون ذكريات مجد ونصر وفوز وبطولة. ولقد كانت الأمة المسلمة على موعد مع النصر في شهر رمضان المبارك، حيث حدثت فيه عبر تاريخ المسلمين أكبر المعارك في الإسلام وأكبر الفتوحات الإسلامية التي غيرت مجرى التاريخ، بدءا من معركة بدر الكبرى، ومرورا بفتح مكة، إلى غير ذلك من الانتصارات التي حصلت فيها الأمجاد وحصل فيها الخير العظيم والعميم لكل المسلمين. إن لكل مسلم أن يعتبر بهذا النصر العظيم، أعني فتح مكة، وأن تقر عينه بوعد الله عز وجل، وأن يثق به. أكثر من 20 عاما والمشركون يصبون حقدهم وغضبهم على المؤمنين المستضعفين، يسحبونهم في رمضاء مكة ويربطون الحجارة والحديد على بطونهم وظهورهم، شردوهم، سلبوا أموالهم وديارهم، قاتلوهم، مثلوا بهم، فرقوا بينهم وبين من يحبون، أرغموهم على الخروج من مكة، إلى غير ذلك. ثم هاهم المسلمون يوم فتح مكة، وقد صبروا على أذى المشركين، وتمسك المسلمون بدينهم، وجاهدوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ووثقوا بوعد الله الذي لا يخلف الميعاد. ها هم ينعمون بالنصر المؤزر على أعدائهم، والتمكين في الأرض، والعودة إلى ديارهم وأهليهم، ليكون ذلك عهدا لكل مؤمن بالله حقا يؤذى في سبيل الله عز وجل من أجل دينه، فيصبر ويثبت أن مصيره النصر والتمكين، فالباطل جولة والحق دائم إلى قيام الساعة، وما من شدة إلا سيأتي لها فرج قريب، وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. أسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يعز الإسلام والمسلمين، وأن يذل الشرك والمشركين، وأن ينصر عباده الموحدين. إن ربنا جواد كريم. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.